شبكة نجوم الرابع تقدم. ايش قد افرح من اشوفهم داير مدايري على سوالفهم الحلوة مجتمعين بعد يوم طويل ويا تعب الشغل وبكل واهسهم راجعين، وعلى هاللمة الحلوة محضرين سوالف السهرة وقاعدين منا ضحكة ومنا سالفة والكل فرحانين، ومدلل البيت عايش بعالم الخاص وكلش سعيد، وقاضيها يومية يتعلم شي جديد والأهل مرتاحين، ومن تعلى أصوات التشجيع والحماس يضرب جو البيت والكل متشوق وجول. هنا الجماعة كلش متونسين، بس بغير مكان أكو اللي تالي الليل سهران ودموعه تنزل طول الليل على نهاية مسلسل حزين. كل هاي المواقف راح أعيشها وياكم لحظة بلحظة، وكل هاي الخيارات صارت بين ايديك، وباشتراك نجوم الرابعة كل اللي تحبه ينطيك. شبكة نجوم الرابعة، اشتراك واحد يكفي ويوفي.